الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية
تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا راحم المساكين ويا مجيب دعوة المضطرين، ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنك أنت الله اللهم إنك أنت الله اللهم إنك أنت الله، أنت الغني ونحن الفقراء أنت الغني ونحن الفقراء أنت القوي ونحن الضعفاء أنت القوي ونحن الضعفاء. أنزل علينا الغيث أنزل علينا الغيث أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا اللهم أسقنا اللهم أسقنا اللهم أغثنا غيثا مغيثا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل مجلجلا غدقا صحا طبقا دائما. اللهم إنا نسألك صيبا نافعا اللهم إنا نسألك صيبا نافعا اللهم إنا نسألك صيبا نافعا اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب ولا غرق ولا هدم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطاؤں سے درگزر فرما
ہمارے عیبوں کی پردہ پوشی فرما اے اللہ ہم آپ کے عاجز اور کمزور بندے ہیں قدم قدم پر آپ کی مدد کے محتاج ہیں پروردگار عالم ہمارے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے سب کچھ آپ کے قبضے قدرت میں ہے اے اللہ یہ بات سچ ہے کہ کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے اور اگر کوئی مصیبت دفع کی جاتی ہے اٹھائی جاتی ہے تو توبہ کی بنیاد پر توبہ کی وجہ سے اٹھائی جاتی ہے اے اللہ ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے اے اللہ ہم اقراری مجرم ہیں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں پرورتگار عالم تجھ سے تو کوئی چیز بھی چھپی ہوئی نہیں ہے ہمارا کوئی عمل تیری نظروں سے چھپا ہوا نہیں ہے پرورتگار عالم دنیا ہمیں نیک سمجھتی ہے پرورتگار عالم ہم سے اچھا گمان رکھتی ہے یہ تیری ستاری ہے اے اللہ یہ تیری پردہ داری ہے اے اللہ اگر ہمارے عیبوں کو تو کھول دے تو لوگ ہماری طرف دیکھنا بھی پسند نہ کریں پرورتگار عالم تو سب کچھ جانتا ہے تو علام الغیوب ہے سینوں کے بھیدوں کو جانتا ہے دل کے رازوں کو جانتا ہے اے اللہ تیرے سامنے کوئی گناہ ہمارا چھپا ہوا نہیں ہے اے اللہ تجھ سے ہم اپنے گناہوں کا اقرار اور اعتراف کرتے ہیں کون سا گناہ ہے جو ہم نے نہیں کیا دن کے اجالے میں رات کے اندھیرے میں جانے انجانے میں اے اللہ تیری نافرمانی کرتے رہے اے اللہ تیری نافرمانی کرتے رہے تیرا دیا ہوا رزق کھاتے رہے تیرا دیا ہوا پانی پیتے رہے تیرا دیا ہوا کپڑا پہنتے رہے تیری نعمتوں کو برتتے اور استعمال کرتے رہے اے اللہ پھر بھی تیری نافرمانی کرتے رہے